السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من قناة عالم شريفة. نتمنى تكونوا على خير وبخير. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنقدم لكم كوكيز لذيذ وسهل التحضير، بيضة واحدة فقط وكتعطينا كمية كثيرة، كيجي لذيذ ومقرمش جدا. كنتمنى انه ينال اعجابكم، وما تنساونيش من لايكات وبارطاج الفيديو مع احبابكم واصدقائكم. جربوا الوصفة، اكيد غادي تعجبكم وتعجب وليداتكم. خليكم مع المقادير وطريقة التحضير على بركة الله. اول حاجة واول مرحلة كناخذ الدقيق ديالي، كنوضعه في المقلاة، كنحمرو شي شوية. بالنسبة للقياس ديال الدقيق عندي 160 غرام ديال الدقيق، يعني بالعبار باش ينجح معكم الكوكيز وفي نفس الوقت تجيكم الوصفة بالقياسات متأكدة. كنبقى كنقلب فيه، يعني ما يتحمرش ليا بزاف، يعني هذه كاضافه وكاقتراح، يعني كيعطينا واحد المذاق زوين في الكوكيز ديالنا. يعني ما كنخليهش ياخذ لون كتير، بهذا الشكل هذا فقط. صافي من بعد ما حمرت الدقيق كندوز للمرحله الثانيه اللي هي نجمعوا الخليط ديالنا في الاناء. كناخذ اناء كنوضع فيه الزبده. بالنسبه للقياس ديال الزبده عندي 100 غرام الزبده بحراره المطبخ كنأكد عليها. وعندي هنا السكر البني 70 غرام بالوزن وبالملعقه. انا عبرت معكم هنا بالملعقه. بالنسبة للسكر العادي أيضا 50 غرام، فيه حتى هو بالملعقة. عبرته معكم باش تاخدوا مقادير مضبوطة. تقدروا تعوضوا السكر البني بالسكر الأبيض كامل. المهم 70 غرام سكر بني و50 غرام سكر عادي، وكنوضع قبصة ديال الملح. كنخدم مزيان هاد المكونات بالباطور اولا الخلاط مزيان، اولا الا عندكم العجانه ضروري تخدموا هاد المرحله مزيان هكا بالخلاط ديالكم. من بعد كنضيف فاني للنكهه، تقدروا ديروا فاني سائله، وبيضه واحده فقط. وكنكمل في الخلط ديال العجينه ديالي. كنخلط مزيان هاد المكونات حتى كينسجموا ليا، وفي نفس الوقت الزبده كتخدم لينا. يعني كنعاود ناكد عليها، خاصها تكون بدرجه المطبخ باش تنطلق معنا بسهوله. صافي هنا من بعد ما خدمت الخليط ديالي مزيان كنضيف ليه باقي المكونات ايضا. يعني هذه مرحله مهمه انكم تتبعوها بالنسبه للدقيق وبالنسبه للزبده والعبار ديال السكر مع الزبده. يعني ضروري انكم تحطوا هذه المقادير مضبوطه. صافي كنجمع هاد المكونات كيف ما كتشوفوا معايا بلا سباتول. بالنسبه للفواكه الجافه كناخذ الكركاع كوب اولا كاس، كنوضعو في الفران يتصهد ليا باش كيعطينا واحد القرمشه، وكنقطعو بهذه الطريقه او كنهرمشو باش يجيني طريفات صغار كيف ما كتشوفوا الشكل ديالو. صافي كنوضعو جانبا. بالنسبه للدقيق ديالي من بعد ما برد ليا، يعني ضروري كتسبقوا الدقيق هو الاول باش يبرد لكم عاد تخدموا باقي المكونات. كنغربلو بهذه الطريقه هذه باش حيت كيدير لينا حبيبات كنقادهم حتى هما. صافي من بعد ما غربلت الدقيق ديالي كنوضعو في الاناء. بالنسبه للكركاع البنات تقدروا تعوضوه بالزبيب او بالكوك، يعني باي فاكهه بغيتو، اولا تقدروا تستغناو عليه ماشي ضروري. كنضيف ملعقه صغيره ديال خميره الحلويات وملعقه كبيره من النشا او المايزينا.
كنوضعها على المكونات ديال الزبده مع السكر، وكنوضع الدقيق يعني والخماره، ماشي خماره كامله، ملعقه صغيره. كنوضع كميه من الدقيق وكنخلط، وكنبقى نضيف تدريجيا حتى كنكمل الكميه اللي عندي. كنضيف الباقي المكونات، يعني باقي الدقيق ديالي. بالنسبه للدقيق كيف ما قلت لكم، يعني ملي كتحمروا شويه كيجي واحد المذاق مختلف جدا في الكوكيز ديالنا. الا بغيتوا ما تحمروش تضيفوا الدقيق عادي، المهم بهذه الطريقه هذه كيجي رائع بزاف، وفي نفس الوقت سهل التحضير، كيبغيوه الوليدات الصغار والناس الكبار ايضا. كنضيف باقي المكونات كيف ما كتشوفوا معايا. كنضيف الكركاع، وكنضيف كوب ايضا من الشوكولات ديال الكوكيز، او الا ما متوفرش عندكم كتضيفوا الشوكولات كتقطعوه مربعات او طريفات صغار صافي. وكنخلط المكونات مزيان باش يدخل ليا مزيان داك الشوكولات مع الكركاع صافي. كنقادو بحال هذا الشكل، يعني القوام ديالو كيكون بحال هكا، كيلتصق شويه وفي نفس الوقت ما كيكونش ثقيل بزاف. كناخذ ملعقه ديال الكلاص بها باش كنعبر، او لا اي ملعقه متوفره عندكم، او تقدروا ديروا يعني عشوائي، ديروا القياس اللي بغيتو. انا غير باش يجيوني الحبات متساويين وقياس واحد درت لهم بهذا الشكل هذا. يعني كنفرش الورق ديال الفرن في صينيه، وكنقاد كاع لي كوكيز ديالي، كنعبر القياس بحال هكا، وكنولي نقادهم بيدي او تخليوهم هكاك عشوائي، يعني باش ما يسيحوش لينا اكثر. كنقادهم بحال هكا وكندخلهم المجمد لمده تقريبا ديال ثلث ساعه بحال هكاك حتى نصف ساعه، وكنخرجهم باش ما كيسيحش لينا. كيف ما قلت لكم هذه العمليه مهمه جدا باش ما كيسيحش لينا كوكيز، وفي نفس الوقت الشكلاط ما كيجيناش سايح بزاف او لا يتحرق لينا في الفرن. صافي. وكنضع عليهم ايضا في التزيين، يعني كاقتراح فقط، يعني كلمسه من الفوق كنزينهم بحبيبات الشكلاط، او تقدروا تخليوهم بحال هكاك. دائما التزيين كيبقى اختياري على حسب المتوفر. صافي. وكندخلهم للمجمد من بعد ما كنزينهم كاملين. هنا من بعد ما خرجتهم من الثلاجه كيف ما كتشوفوا معايا، يعني شادين راسهم. كنفرش ايضا الصينيه ديال الفرن وكنوضعهم فيها متباعدين، يعني ضروري يكون بيناتهم الفرق باش ما يسيحوش لينا، يعني كنتفاداو انهم يسيحوا في نفس الوقت اللي يلتصقوا لينا. صافي. هنا الفرن كيكون مسخن على عافيه مهيله. كندخلهم الفرن تقريبا واحد 8 دقائق حتى 10 دقائق، وكنخرجهم يعني باش كندخلهم من الفوق، يعني الفرن العادي كنديرهم من الفوق وعاد كنهبطهم ياخذوا ليا واحد اللون الذهبي صافي. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم من بعد ما خرجوا من الفرن. كيف ما كتشوفوا كيجيو لذاذ مقرمشين وكيجيو رطبين من الداخل وكيجيو محمرين، يعني كتخليهم يتحمروا بالشكل اللي تبغيو نتوما. كيف ما كتشوفوا معايا يعني كيجي الشكل ديالهم لذيذ بزاف، وكيف ما قلت لكم كيحبوهم الوليدات الصغار وحتى الناس الكبار. كنقدموهم في جلسه الشاي او جلسه القهوه ومع كويس الحليب ايضا. كيجيو رائعين بزاف. كيف ما كتشوفوا الشكل ديالهم النهائي كيجيو لذاذ بزاف ومحمرين ومقرمشين ومكونات بسيطه، يعني سهلين التحضير. كنتمنى الوصفه اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. كيف ما كتشوفوا الكوكيز ديالنا كيف جا كيجي لذيذ بزاف ومقرمش بالكركاع اللي فيه والشكلاط، وكيعطينا واحد المذاق هائل بزاف. كنشكركم بزاف على المتابعه، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.